وقال لك يدك منك ولو تكون مجدامه، والدم كيتحلبه واخا حاشاكم يكون من الكلبة. وهذا ظني فيك وهذه ثقتي فيك، وانا انت ماشي بنت اختي، انا بالنسبة ليا بنتي وراكي في وسط بناتي، ماشي بنت اختي. انا بنات خوتي كلهم بناتي، ما عنديش الفرق ما بين بنتي وما بين بنت اختي. وندوز لاختي اللي هي طاطا بديعه، اللي طرا بيني وبينها واحد سوء تفاهم. هي داك سوء تفاهم ما قصداتوش، ماشي مشكل، وانا ما قصدتوش. اللي تنقول للخت ديالي اليوم، انا الساعة اللي قلتي لي اختي انا معاك وانا في صفك، عمرت راسي بداك الكلام اللي كنتي كتقولي لي في الخاص، وكلشي تيقول لي غادا الحبيبيس. انا انفجرت عليك انت خوتي، على من غنفجر لما تفاجرتش عليك انت؟ تفاجرت عليك انت كخت. انت داك الانفجار ديالي ما تقبلتيش وسربتي الاضويات لاي واحد، ماشي مشكلة اختي. بالله انا تنقول لك انت اختي غير بالفلوس، لا هاد الكلمة غلطه، ماشي اختي بالفلوس، اختي كاختي بصح. فلوس ما كتفك حتى من حاجة، الا مقدر علينا سجن ما غتفكناش فلوس، وإلا مقدر علينا سبيطار ما غتفكناش فلوس، ولا مقدر اختي عملية كبيرة ما غتفكناش الفلوس. سمعتيني؟ الفلوس ما كتفكش. الفلوس قال لك الناس ما كتفكش من الموت. شحال الناس اختي عندهم فلوس بزاف وماتوا. ما خصكش تغضبي عليا ديك الساعة، خصك تقولي لي انا معاك ولو ما عنديش وما غنديرش عليك هاد الساعة. انت ما قلتيها ليش وطار لك مني. انا انت اختي ما غتمسحيش مني وانا ما غنتمسحش منك. وإلا كان ديك الكلمة اختي ضراتك، انا تنستعذر الف استعذار، الف استعذار، انا تنستعذر الا ضراتك.